كونجيجيت اللي يساوي فاي هذا اتش نسوي اي اكس هذا هو اكساي فهذا يبقى طابع نقدم أثر نسوي هنا هذا شكل هم نسيت هذا دي اكس الذي ما حتى مش هذا بيشتغلها بسرعه يصيروا بس هذا الهاملتوني عرض اي جهه واشتغل عليه فقط على جهه واحده وشوف اساوي الجهه الثانيه اذا سويت اذا ما سويت اذا هذا مثل هرميشن اجي اعوض هنا استخدم هذا الشيء المحلول اللي في اكس استخدم هذا هذا الكونجيجيت الكل هسه بلش اعوض هاي الخطوه الاولى هعوض ثلاث خطوات هاي الخطوه الاولى هعوض الهاملتوني يساوي هذا الار اتش اس يساوي السالب النيجاتيف اسمه 10 ساعات أو كذا على أي ضغط تشتغل عليه. أنا ليش توصل هذا الضغط؟ لأن هذا موجود بالإنسان نفسه. تشتغل عليه. هذا يساعد الإنسان أعوض هذا الدفتر هنا. أعوض. أفتح قوس كبير. قوس صغير داخلي. قوس 5 dx قوس الكل إفصال dx هذا أشتغل على أما أقول إسلام تكامل وسائل الفاعل هذا الفاعل عفوا الكونجيجيت هذا بس الفاعل هذا التغيرات ما في حركه يعني لو قلنا اي خلي عليه هذا يصير موجود بس هنا ماكو حقيقي بس هذا حقيقي او تغيير ليش تاخذ الكونجيجيت سالب الشيء هنا سالب اشباه تربيع سوبر باشا تربيع 5 اكس كونجيجيت باشا اكس تربيع مضروب هاي السالب دي اكس دي اكس هسه المؤثر هذه الجهتين يأثر على الفارق بعدين الاكس هاي هذا اللي يساوي اليسرى شو تقول انه المؤثر يأثر على الاكس هاي والفاي خارجي شلون ناخذ هذا الوضع حتى الناس يفهمون مجرد اكامل من اكامل يعني اكامل هنا جزئي يعني مباشره هذا التاثير راح يتحول على الاكس هاي راح اوصل التاثير منها واحوله للتاثير على الاكس هاي فيصير بهذا الصيغه هذا الاشباه طلع عباره هسه سالب اشباه هذا هو تكامل سالب انفينيتي موجب انفينيتي 10 تربيع 10 اكس تربيع اي كونجيجيت الاكس ساين دي اكس دي اكس هسه كامل جزئي مفهوم تكامل الشرح كم ويانا تكامل شحنة
شايفين؟ صفحة غير اليو دي بي. لو تريد تسوي فيديو كلش عاجبنا مفصل عليه بيوريك زين. تلاقي ستور عندك قبض فيه كل شغله تفصيل حتى بطريقه حلوه بي اسمها طريقه تايلر يعني في كامله بعد يومين ما نجيب نجيب الطابع لا بس أربعة. فالمهم كامل هذا الجزئيه راح يصير عندي هنا اليو تساوي كنا اليو تاخذ ثوابت هذه هاي الدي بي يعني مشتقة من المشتقة هنا من هاي باشر تربيع الفاي تسوي باشر تربيع هذا صفر هاي نتيجة صفر كذلك الفاي هذا موجي في الاكسبونيشن اللي يصير بين صفر أو تقدر انفينيتي ناقص انفينيتي هذا منا ناقص هذا الحد يصير صفر. صحيح. الوصف الثاني من الوصف الثالث. هي منطقية بالرياضيات بس احنا ناخذها مع الانجليزي انا عندي دالة مؤثر الهرميتي العفو هذا شرط الهرميتي كان مؤثر الهاملتوني مؤثر على فاي وبعدين مؤثر على ابساي اللي هي نفس هاي السنة ما شوفوا هاي السنة نسيت شوفوا مؤثر عليه مؤثر اشتغل الابساي واشتغل الفاي يا اشتغل مين؟ هذا انت تجي مثلا تشتغل يعني تستقيم فاي لأن المؤثر مثلا على الفاي بعدين الإبساي هذا بيمثل بالطرف الأيمن أنا أريد أساوي الطرف الأيمن والطرف الأيسر شلون أقدر أساوي هاي النتيجة؟ أول أشتغل على الطرف الأيمن بحيث أنقل التأثير هذا المؤثر الباشر الأيسر أنقل الإبساي باشر الأيسر الباشر السلبي يساوي أنقل الإبساي شلون أنقل؟ أجيب من عندي ما يصير لأن هي مؤثرات ما يقدر مؤثرات غير تبادلية هنا أكاملها مجرد بس أكاملها جربت أكاملها بالفعل قام انتقل عند التأثير من الفاي يعني نقل التأثير وقام نقل الإبساط نقل من الفاي لباشا اكستربيع صارت نقل جاي نقل عند التأثير صار عندي هاي الحالة هاي صفر عندي هنا همين وصلت عن النتيجة بعد التأثير على الفاي أنت تخلص منه الإبساط كله أرجع أكامل مرة ثانية كاملت مرة ثانية تكامل جزئي يو جي دي خلص التأثير من الفاي خلص يعني بعد ما بقى عند التأثير كله على الإبساط يعني صوت بيجي نتيجة بس هي مجرد أنقل التأثير من الفاي للإبساط هو هذا المؤثر الهرميتي مستعمل ذكرنا أن التأثير يكون تبادلي بين الإبساط والفاي هسه نقلت لهنا هذا الصفر راح احطه عندي هاي الكمية صفر هاي دالة موجب الاكسبونيشن دالة موجب اي الاكسبونيشن للانفينيتي صفر هاي الفاي تساوي الاكسبونيشن ماضي للاكس تساوي اي كي اكس هنا هاي الاكس هو هنا انفينيتي بانفينيتي اي اكسبونيشن سواء موجب او سالب انفينيتي موجب او سالب انفينيتي يعطينا صفر يعني جماعه او غير صحيح اذا عوض هاي الكميه انفينيتي ناقص انفينيتي صفر هاي انفينيتي ناقص انفينيتي او صفر صيغه ثانيه فيزيائيه اذا هذا الفائده اذا هذا يوصف لنا جسيم فالجسيم موجود بالانفينيتي ما موجود إذا موجود في الانفينيتي يعني صفر هذا الجسيم ما موجود
هذا السالب هنا، هذا صفر، هذا يجي سالب راح يصير هنا سالب. وهذا 2n تكامل سالب بنتي للموجب بنتي I conjugate x باشر تبي باشر x تبي سالب dx خلاص يساوي هذا دخل تحت التكامل سالب 200 للموجب 200 عبر خليها تعبير بس باشر سالب اشباع تبيع للتوأم باشر تبيع باشر اكس يساوي dx يساوي واحد تبيع الأضرار واضحة اسم الجدول ها؟ خليها هاملتون يساوي أضرار بس ايش يسوي؟ هاي النتيجة بس هذا الهاملتوني هو هذا مساوي الإشباع تبي يعني توأم باشر بساي هذا الهاملتون اللي هو ساي الإشباع تبي يعني توأم باشر بس هذا ها؟ بس اكس زين هو ليش يجي جاب؟ هي هنا بس التكامل ليه جاب لنا الشطورات هذا؟ ليش؟ هذا الحل شلون؟ ايه اكيد انت من تحل التكامل على بعدين